السلام عليكم اخويا، اقول لي ما تسدش دابا. عليكم السلام ورحمة الله. اي اخويا مازالين فاتحين. الله يرحم لك الوالدين اخويا، الا كنتي مازال فاتح هو يجي عندك واحد الدريري الفاسي عطية هاد الامانة الله يسهل عليك، هادي راه واحد 2000 درهم. اخويا ماشي مشكل، شحال هنا؟ 2000 درهم صافي، كون هاني اخويا. الله يرحم الوالدين اخويا، وشوف ويا تاكد تيقول لك الفاسي صافي، يلا الله يعاون. صافي كون هاني، يقول لي الفاسي نعطيه 2000 درهم. ولين بريكول هذا جاب الله. اخويا انا هو الفاسي اللي وصاك داك خونا عطيني 2000 درهم. شكون؟ حميد؟ اييه هو هذاك. مرحبا اخويا، الله يا ودي، ياك اخويا 2000 درهم ديالك. ها هي اخويا، ها هي اخويا 2000 درهم ديالك. شكرا اخويا، الله يحفظك، بارك الله فيك. السلام عليكم، واحد صاحبي حميد ما خلاش واحد 2000 درهم هنايا. اي اخويا خلى لي واحد 2000 درهم وقال لي غير شيلها الفاسي، وراه جا واحد السيد وقال لي انا هو الفاسي وعطيتها له. اخويا انا هو الفاسي. اخويا انا ما عندي ما ندير لك، انا قال لي الفاسي جا السيد داه، ما عندي ما ندير لك. صافي اخويا انت ما عليك لومه، لا عليا انا نمشي عند حميد دابا. زيد اصاحبي زيد، فين السيمو اصاحبي؟ قلت لك راه غادي يجي عندك الفاسي يعطيه 2000 درهم، جا عندك ما عطيتيها له والو اصاحبي، مش حشومه عليه. اخويا حميد واش تحمقني؟ وقلت لي الفاسي جا عندي السيد عطيته 2000 درهم، وتبقى كل مرة تصيفط لي واحد تقول لي الفاسي. اش من فاسي جا عندك اصاحبي؟ اش من فاسي؟ والفاسي اللي هضرت لك عليه انا هو هذا، لما جاش عندك هذا ما كنعرف حتى واحد. شوف اخي حميد، انا قلت لي الفاسي كان عليك تجيب لي تصويرته، انا قلت لي السيد غيجي غيقول لك الفاسي جا عندي واحد قال لي الفاسي عطيته الفلوس، شنو مطلوب مني؟ وهي لا جات الصراحة اخويا السي محمد الفلطه ديالي، انا ما عطيتكش التصويره ديالو، دابا اللي عطى الله هو هذا، ما عندي ما غادي ندير. يلا نمشيو بحالاتنا يخلف الله. اخويا انا السيمو، اشنو تما اخويا؟ عرفتي شنو اخويا حميد؟ ها انت، ها هي 1000 درهم غادي نتعاون معاك بيها، ولكن مرة اخرى ما توليش دير هكا، مرة اخرى جيب البنادم تصويرته، انا راه غير تعاونت معاك. عندك الحق اخويا السي محمد، راه الفلطه ديالي انت ما عندك لومه، انا راه غير لقيتيني مزير وما 1000 درهم راه ما نشدهاش منك اخويا السيمو، وردها لك في ساعة الخير. شوف يا صاحبي، احنا بغينا نديرو غير خير، خلصنا خطيه ديال 1000 درهم، ولكن ماشي مشكل من جات هذا السيد معقول، جنافو على امها يخلفها الله.